كنتوا بتعرفوا انه فيكن تاكلوا منسف افريقيا وانتوا عاملين دايت وتنحفوا كمان؟ تعالوا شوفوا الطريقة شلون. هلا اول شي دائما خلص هي حفظناها انه لازم نستخدم دهون صحية. هاي بتطلع تقريبا معلقة طعام، شوفوا لانه هي رقيقة، معلقة طعام من الدهنة او لية الخروف اللي بيقولوا لها بباقي البلدان. هلا رح دوبها هيك كتير منيح على النار، وانا بحب احط مع الدهنة هيك شوية مطيبات هيل وقرنفل، بتعطيها نكهة كتير طيبة. وهون انا عم بسلق دجاج، جايبه دبابيس وعم بسلقهم، طبعا غاسلتهم كتير منيح وحاطه معهم بصله وورق غار وقرنفل وتاركتهم يستووا لبين ما انا اقلي الفريكه. طبعا مو تقلي يعني، بس هيك انا بقليها او بقلبها شوي مع الدهنه تقليبتين ثلاثه لحتى تصير تلمع. هلا انا هون الدهنه انسلت عندي. شوفوا هاي الفريكه انا كنت عم نقيها. هلا اوعكم وبتزعلوني منكم اذا بتغسلوها، يعني لما اللي يشووها اكيد ما شووها هيك لله تعالى مشان تاخذوا نكهه الفريكه الطيبه. فيها هيك حسيتوا وسخه، فيها هذا القشر تبعها، بتنسفوها هيك تنسيف وبتطيروا وبتنقوها تنقاي وبس، ما بتعملوا لها شيء، بتتركوها على حالها مشان تاخذوا نكهه الفريكه الطيبه. هلا هون الدهنه انا ذابت عندي، رح نزل الفريكه. بسم الله. انا هون حاطه نص كيلو فريكه، شوفوا ما انضفها ما فيها شيء. وهلا رح ضل اقلبها هيك لحتى تصير تلمع الفريكه. اسرار الاكل الصحي هي نفس الاكل اللي عم ناكله، بس انتبهوا لي على الدهون يا جماعه، كميه الدهون واصل الدهون شو. يعني هلا هون انا مستخدمه دهون صحيه اللي هي لية الخروف. فيكم تستعملوا السمنه الحيوانيه ان كانت سمنه خروف او سمنه بقر، وفيكم تستعملوا زبده، انتم شو متوفر عندكم شو بتحبوا حطوا. انا اكثر الايام بستخدم لية الخروف لانه كتير نكهتها طيبه بالاكل، واكثر شيء صحيه من بعد زيت الزيتون. طبعا الفريكه ما بتنطبخ بزيت زيتون، فهي اكثر شيء صحيه ونكهتها كتير طيبه على الاكل. يا جماعه حطوا دائما دهون صحيه، هذا هو السر بالاكل الصحي، انه انتم تستخدموا كميه دهون معقوله. يعني انا عم بطبخ نص كيلو فريكه، حطيت له بس معلقه طعام دهنه، فهي ابدا على عائلتي ابدا كلياتنا رح ناكل منها مو كثيره. فهلا رح اضل اقلبها، ريحتها بتاخذ العقل. هلا للصراحه عنا بالحلب بيطبخوا على وشها بيحطوا رز، انا ما رح احط رز، بدي اكتفي بس بنشويات الفريكه والبروتين اللي فيها، ما بدي نشويات زياده، فما رح اطبخ رز، بس رح اكتفي بالفريكه والدجاج. طبعا انا الفريكه قايستها بالكاسه. ليش لازم تقيسوا الفريكه بالكاسه؟ لانه بدكم تاخذوا عيار المي. انا هون عندي الدجاج استوى بس تاركته هيك على نار هاديه يتنهنى. هلا بدي اخذ هون عندي تقريبا كاستين فريكه، هي لاني عندي عيار الكاسه ربع كيلو، فانا كل كاسه فريكه بطبخها بكاستين ونص مي، فبتطلع مستويه واقفه حبتها، يعني ما لا مهروسه ولا عم تقرط. بسم الله. رح احط هلا 5 كاسات مي. طبعا شوفوا انا الفريكه بلشت تلمع عندي، رح ورجيكم اياها ان شاء الله تكون واضحه. فهلا رح بلش حط المي. بسم الله. طبعا انا مالي حاطه ملح للدجاج ابدا، فهلا شوفوا ميتها شلون نظيفه ما فيها شيء ابدا. مهم انتم تختاروا فريكه طبعا نوعيه تكون جيده. هلا رح احط لها معلقه صغيره ملح، براس المعلقه فلفل اسود، كتير بيعطيها نكهه كمان طيبه. هلا هون انا عيرت لها ملحه خلص تمام صارت اموره. فهلا رح غطيها واتركها لبين ما تنشف ميتها تمام. طبعا هلا النار عاليه عندي، بس بلشت تنشف المي رح هدي عليها النار، وكل شوي طبعا رح شق عليها، وابدا ما تحركوها. الرز، البرغل، الفريكه لما بتطبخوهم خلص بس ضبطوا لهم اواتيرهم وحطيتوا لهم عيار المي والملح ودقتوا الملح خلص زبط معكم، تعملوا لهم هالتحريكه بميتهم وبتغطوا عليهم وما بقى بتحركوهم ابدا لحتى تنشف المي تمام. وبورجيكم هلا شو رح يطلع. السر انه تعرفوا استوت خلص تمام ونشفت ميتها منيح. هلا رح نشوف الفريكه. بسم الله. شوفوا شايفين باين معكم يمكن على الكاميرا، شايفين هدول الثقوب هيك، طلعوا هيك الثقوب، هي يعني انه الفريكه خلص استوت. شوفوا شلون لساتها هيك مدهدره ومي مخبوصه ومستويه بنفس الوقت، يعني هذا العيار كتير كويس. هلا هيك انا صارت جاهزه عندي، رح اطفي الغاز واتركها مغطاي هيك 10 دقايق بس لبين ما اجهز السفرة والطاولة
بتاخد روح وبتبرد شوي. وعملت جنب الفريكة سلطة حط لها ليمون. شوفوا أنا دائما السلطة بحب حط لها بصل، حاطة خس وبندورة وخيار، وطبعا بحب حط لها كمان بقدونس بس هلا مو متوفر عندي. وهلا رح احط لها اواتيره، رح اعصر لها ليمون منيح. هلا رح احط لها رشه نعناع يابس ورشه ملح ومعلقه صغيره زيت زيتون ومعلقه خل تفاح. وهون بدي اقلكم نصيحه، لما بتسلقوا دجاج او لحمه ولسه الطبخه عندكم ما استوت لحتى تقدموها عيفوه ميته، يعني سكروا القطع عليه. شوفوا هلا البخار عم يطلع منه، وعيفوه بميته لاني بيضل لونه زهري او ابيض. ف وبتضل هيك طريه ما بتنشف. بس صار وقت التقديم فورا طالعوا حطوه فوق الاكل. جربوا عن جد رح تلاقوا كتير فرق، انه ما تطلعوها قبل. خلاص اتركوا مي على قد الدجاج الموجود واتركوه مغمور فيها لوقت التقديم. جربوها لهالنصيحة. أنا لما بطبخ دجاج أو لحمة كتير بحب أخذ من مرقتهم لأني مليانة كولاجين. بحط عليها عصرة ليمون ورشة بابريكا وسنتوم مدقوق، كتير طيبة. جربوها جنب الأكلات اللي بتكون فريكة أو برغل أو رز، وشوفوا لي على هالفريكة كتير مستوية وبنفس الوقت ماسكة حالها وما لا مهروسة. وحتى الدجاج كتير مستوي ونازل نيفة وبنفس الوقت ماسك حاله. وهي طبختنا صارت جاهزة. عرفتوا ليش أنا بقولكم لازم تتابعوني؟ لأنه أنا دائما بحافظ لكم على الأكلات التراثية واللي متعودين ناكلها كلياتنا وكلياتنا بنحبها، بدون ما أغير لكم فيها ولا شيء غير طريقة الطبخ وكمية الدهون ونوعية الدهون. فهي كانت طبختي لليوم، بتمنى تكون نالت اعجابكم. واللي ما له مشترك يا ريت يشترك، لاني دائما اليوتيوب عم يعطيني اشعار انه اللي عم يتفرجوا على الفيديوهات تبعك انه هن ما لهم مشتركين. فاذا عم تحبوا وصفاتي بتمنى تشتركوا بالقناه. لايك وتعليق على هذا الفيديو. سلام.